الحياة علمتني ما نثقش بزاف في البشر، حيت اي واحد كيحاول يقرب منك الا وعنده مصلحة في كل خطوة قرب لك فيها. هكا كانت علاقتي بالناس اللي عرفت في حياتي، دخلوا بزاف وخرجوا بزاف، ولكن الاهم من هذا الشيء كامل انني كنتعلم من كل واحد فيهم شي حاجة كتخليني نكمل في طريقي بوحدي. واحد النهار من العام اللي فات تعرفت على واحد البنت في ال social media. هاد البنت غادي تكون بطلة ديال القصة. علاش هي وماشي انا؟ حيت ببساطة قدرت تبدل بزاف ديال الحوايج في السرد ديال هادشي اللي جاي. القصة عبارة على اجزاء، وكل جزء غتكون فيه احداث. هاد الاحداث ابطالها شي وحدين منكم، ولهذا فاي تشابه في احداث هاد القصة فهو مقصود. لحد الساعة ساليت الكتابة من القصة من بعد ما استغرقات مني تقريبا شي 20 يوم، وكل مرة غادي نبقى نحط لكم شوية منها باش ما نحرقش المراحل اللي جاية. الا بغيتو نحط لكم اليوم شي حاجة منها خليو ليا شي تعليق زوين ولا شي حاجة. شكرا.